rebound، بمرر على الرستم، هلا finish يا الي، شو هال finish الحلو من الرستم. لاحظوا بال replay باي طريقه قدر ينهي الي.